السلام عليكم تلاميذي الأعزاء ومشاهدي ومتابعي القناة. اليوم غادي ندوزو للشق الثالث والأخير من درس لا reproduction sexuée chez l'homme. دونك فين توقفنا في الآخر حصة اللي هي la régulation hormonale entre l'utérus et l'ovaire. اليوم غادي ندوزو للشق الثالث اللي هو la fécondation, donc jusqu'à la nidation. On a غادي نشوفوا comment se fait ou bien où se fait la fécondation chez l'homme, ومن بعد غادي نشوفوا les étapes اللي كدوز منهم l'œuf jusqu'à la nidation. Donc après un rapport sexuel كيكون عندنا واحد l'éjaculation de 10 millions de spermatozoïdes dans le vagin de la femme. هاد les spermatozoïdes ils migrent pour arriver à l'ovule qui se trouve dans le tiers supérieur de la trompe. هاد la migration كدوز les spermatozoïdes من le col de l'utérus, après كيدوز من l'utérus. donc واحد la partie كتمشي le trompe اللي كيتواجد في côté droite, alors que la moitié تقريبا كتمشي l'autre côté. كنعرفوا بان لوفيل كتكون جوست في واحد البارتي ديال لو ترومب، يعني فقط في واحد لوفير هو اللي كيعطينا لوفيل، يعني واحد النص ديال لي سبرماتوزويد ما كيتلاقاوش مع لوفيل. دونك هنا ملي كتوصل لي سبرماتوزويد لو تير ديال لو تير سوبيريور ديال لو ترومب، يعني الثلث العلوي ديال قناة المبيض، هنايا كتلاقى بلوفول اللي كتكون ابري لوفولاسيون كتسنى لي سبرماتوزويد. دونك ابري لا رونكونتر دي غاميت كتكون هناك لا بينيتراسيون ديال ان سول سبرماتوزويد كما كيبان لينا. دونك ملي كيدخل لو سبرماتوزويد كيتشكل لينا لا فورماسيون دو لا ممبران دو لا fécondation. le rôle ديال هاد لا ممبران انه كيحبس لينا لي زوطخ سبرماتوزويد دو بينيتري à l'ovule. donc une fois la tête ديال le spermatozoïde pénètre dans l'ovule, هنا كيخرج لو نوايو لان ليسونسيال عندنا هو لو نوايو. هاد لو نوايو ديال لو سبرماتوزويد كيتلاقاو بيان il s'unit avec le noyau de l'ovule. هنا كتكون واحد l'union ديال او فيزيون ديال لي دو نوايو كيشكل لنا le noyau ديال l'œuf. une fois كيكون لا فيزيون دو نوايو كتشكل عندنا l'œuf. هاد l'œuf كتكون بحال لوفيل، جوست لا ديفيرونس هي في لو نوايو. دونك une fois كتشكل عندنا l'œuf كنلاحظوا انها كتبدا في لا ديفيزيون. دونك هنا هاد l'œuf كتكون عندنا اون سيلول كتولي كتعطينا دو سيلول. هاد لي دو سيلول كيعطيونا من بعد 4 سيلول انسي دو سويت. يعني هنا كيكون واحد لا ديفيزيون سكسيسيف ديال لوف، وهي الميغر ما كتبقاش في بلاصتها. الميغر من لو تير سوبيريور دو لا ترومب جوسكا ليتوريس، يعني كتكون عندنا واحد لا ميغراسيون باش توصل لينا ليتوريس. دونك اون فوا كتوصل ليتوريس كتكون في واحد ليطا اللي كتسمى دونك من موريلا كتوصل بلاستوسيت. هاد لو بلاستوسيست هي اللي كتوصل عندنا ليتوريس. دونك اون فوا كطيح هاد لو بلاستوسيست دون ليتوريس، هنا كنبداو في لو فينومين ديال لا نيداسيون. اشنو معنيت لو فينومين ديال لا نيداسيون؟ هو فاش كتكون واحد لا فيكساسيون ديال هاد لو بلاستوسيست في لو ميكوز ديال لوتيروس. هنا كتكون واحد لا فيكساسيون كتدخل في لا ميكوز ديال لوتيروس اللي كانت ديجا موجوده من طرف لوتيروس، يعني ديجا تشكلت عندنا واحد لا ميكوز كي كابابل دو كابتي لو بلاستوسيست. دونك هنايا بالنسبه للامبريون بيان لو فيتوس ce qui concerne la nourriture ou bien le dioxygène, on a qu'il des échanges entre le sang de l'embryon bien fœtus et la mère, bien la maman, dans le placenta. Donc on a placenta qui a des échanges gazeux ou bien alimentaires entre la mère et son bébé.
juste après la natation كندخلوا في la phase ديال la gestation. Donc c'est quoi la gestation? C'est la période pendant laquelle l'embryon puis le fœtus se développe à l'intérieur de l'utérus. La gestation se compose en deux parties. يعني هنا فين كيبدا يتشكل وكتكون عندنا واحد لا croissance ديال l'embryon bien de le fœtus. Donc غادي نبداو في la première phase اللي هي la phase embryonnaire. Il dure à peu près 2 mois. Au cours de laquelle apparaissent les principaux organes. هنا في هاد les 2 mois يلا كيبداو كيتشكلوا لينا les principaux organes ديال l'embryon. في هاد les 2 mois كنهضروا فقط على un embryon اللي هنا كتبدا كتشكل لينا الاعضاء ديالو. Alors من بعد 2 mois كندخلوا مباشرة في la phase fœtale. هاد la phase fœtale هي المرحلة dans laquelle كيكون عندنا واحد la croissance ديال les organes. Donc les organes اللي يتشكلوا لينا في la phase embryonnaire هنا كيبداو كيكبروا يعني كتكون عندنا واحد la croissance ديال les organes. هنا كنوليو كنهضروا على un fœtus. Donc في les 2 premiers mois كنهضروا على embryon في la phase embryonnaire. Après 2 mois كنهضروا على un fœtus في la phase fœtale اللي هنا كتكون il se caractérise par la croissance des organes. Bien sûr بالنسبة ل la phase fœtale كدوم عندنا il dure à peu près 7 mois لأن 2 mois ديال la phase embryonnaire plus 7 mois ديال la phase fœtale هنا كتعطينا 9 mois اللي هي la durée ديال la gestation chez la femme. يعني في le mois 9 هنا كتجي ليطاب اللي هي ديال لاكوشمون. دونك هنا لاكوشمون حتى هو راه كيتميز بار دي زيتاب يعني ما كتكونش اون سول ايتاب وانما دي زيتاب ديال لاكوشمون هما اللي غادي نشوفوا في لا فيديو. Donc هنايا dans la plupart des cas lors du dernier mois هنا كنلاحظوا ان le fœtus s'est positionné la tête en bas يعني vers le bassin يعني كيدور حتى كتولي la tête ديالو vers le bassin bien vers le col de l'utérus. Donc هذه هي la positionnement اللي هي normal اللي تياخذها le fœtus ملي كيقرب لاكوشمون. من بعد هنا كيبداو لي كونتراكسيون اللي هما التقلصات ديال الميسكل دو لوتيروس. هنا كنعرفوا الميسكل دو لوتيروس كيبدا كيتقلص. دونك هاد لي كونتراكسيون كيبداو تيكونوا خفاف لو بروميير طون الوغ من بعد كيبداو كتزاد لا فريكونس دي كونتراكسيون. ملي كتزاد لا فريكونس ديال لي كونتراكسيون هنا لا تيت ديال لو فيتوس كيبدا كتورك على لو كول دو لوتيروس. هنا لو كول دو لوتيروس تيبدا كيتوسع يعني سوفر يعني كيتحل لو كول دو لوتيروس باش يسمح لينا لو باساج ديال لو فيتوس. من بعد كنلاحظوا ان ملي كيتزادوا لي كونتراكسيون اوسي هنا لا بوش او ديك لا بوش الامنيوتيك اللي تيكون فيها لو بيبي حيت تيكون في واحد الغيشه داخل واحد لو ليكيد امنيوتيك يعني واحد السائل. هاد لا بوش شنو تيوقع ليها اكوز ديال لي كونتراكسيون كتمزق. دونك ملي كتمزق لا بوش هنا لو ليكيد كيخرج. علاش كيخرج لو ليكيد؟ بور هنا واحد لو غليساج باش يكون واحد لو غليساج ديال لو بيبي يعني باش يكون واحد الانزلاق وواحد التسهيل ديال الخروج ديال لو فيتوس. دونك اون فوا كيتمزق لو ليكيد هنا كتبدا لينا لا تيت ديال لو بيبي كتخرج طبعا غراس او كونتراكسيون ابدومينال
ديال لا ماما. هنا اون فوا كتخرج لا تيت هي الاولى دائما، هنا كيكون واحد التورناج ديال لو بيبي او لو فيتوس باش يسهل علينا يخرجوا يعني التتمه ديال الجسم او لي زيبول بالضبط هما اللي كيسهلوا على الخروج. من بعد ما كيخرج لو فيتوس كامل كنشدوا داك كوردون امبيكال، يعني داك لو كوردون اللي كان كيتصل ما بين الام والفيتوس ديالها. لو دوزيام ايتاب هو اننا كنقطعوه تبعا بواحد الانسيزو اللي هو ستيريليزي يعني معقم. اون فوا كنقطعوه كنشدوه مزيان باش ندوزو لا ديرنيير ايتاب اللي هي لا ديليفرونس هي فاش كنحيدو لو ريست دو كوردون دو كورد اي لو بلاسونتا. هنا كنحيدو او كيكون واحد ليكسبولسيون ديال لو بلاسونتا. دونك الا بغينا نديرو واحد لا كونكلوزيون سكي كونسيرن لي زيتاب. دونك هنا عندنا لا فاز دو ديلاتاسيون ثم لا فاز ديكسبولسيون اي لا فاز دو ديليفرونس. شنو تيوقع لا فاز دو ديلاتاسيون هي فاش كيتمدد عندنا لو كول دو لوتيروس ا كوز دو دي كونتراكسيون. ثم ليكسبولسيون هي فاش كنخرجوا او كتكون عندنا لا نيسونس ديال لو بيبي. اي لا ديليفرونس هي فاش يكون واحد لو اكسبولسيون ديال لو بلاسونتا. دونك كاينين 3 ديال لي زيتاب هما اللي كاينين في لاكوشمون. ثم اخيرا كندوزو لو ديرني اكس اللي هو لاليتمون اللي كنعرفوا بلي لو بيبي هنا كياخذ فقط لو لي. وهنا كاين دو فاصون دو ليتمون، يا اما كياخذ لو لي ماتيرنيل او بيان لو لي ارتيفيسيال. هنا كنحاولوا نديروا واحد لا كومباريزون اونطر لي دو لي في لو تابلو سويفون. هنا كنلاحظوا انه بالنسبه لو لي ماتيرنيل تيكون تري ريش اون فيتامين وسي ديال لي زانتيكور اللي كتعطي واحد المناعه لو بيبي. الوغ كو بالنسبه لو لي اللي هو ارتيفيسيال بالعكس تيكون غني بالسكريات و لو بروتين يعني اللي كيزيدوا في لو بوا ديال لو بيبي. الوغ كو هنا كنلاحظوا انه سون فيتامين اي سون بروتيكسيون، يعني ما كاينش واحد ليمونيتي واحد المناعه لو بيبي. دونك هنا داكشي علاش دائما كنوصيو بواحد لاليتمون اللي تتكون ناتوريل، يعني واحد لو لي اللي هو ماتيرنيل.